اودي شنو نقول لكم اخوتي العزاز، اول حاجة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بغينا نفهموا هذا المحتوى ديال هاد الشرفات اللي خصهم يشدوا طريق الله ويكونوا شادين طريق الله اصلا. دابا غير في نظر العالم كامل، يعني السوشيال ميديا على الكره الارضية كامل، ياك؟ بلا داكشي ديال ربي سبحانه وتعالى، داك العذاب اللي راه كينتظرهم. واش دابا هذا المحتوى في نظركم اخوتي العزاز هذا محتوى؟ يلا يلا يلا. عاونيني في الحمل بابا عليك، ورا الحمل ثقيل عليا. ورا الخت قالت لهم نديو كلشي للحبس وخليوها كتعاني، وعندنا المقطع. وزكية، ورا عندك المقطع اللي قالت لهم نديو. ورا صاحبك يا جمال، ورا صاحبك سير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى من الله كلشي يكون مزيان. وين تسدت عليه القرية، ما بغيتكم تهضروا بكلمات حق. وشكون اللي غيزيد بيا هاد الكار؟ وشكون غيفتح لي هاد الفيديوهات؟ ورا مريم ومع من غنبقى خوتي، وطلبوا لي القنوات بالخير. يستاهل les likes، يستاهل اخوتي ال commentaire ديالكم. نهار المحكمة حنا ومتسجل وسجل بالمحكمة، كنا في المحكمة وعباد الله كينتقم من الام. الدريه يديولها الاولاد وما يبقاوش في المدرسة يا حاد، ولا 5 الجرام، ولا القلب ساكت، ولا الماكلة ممنوعه، راه غير الماء والدواء. ولا ما نقول لكم اخوتي، راكم عارفين السوشيال ميديا وعارفين اليوتيوب وعارفين الفيسبوك وعارفين جميع القنوات ديال السوشيال ميديا. عمركم شفتوا شي واحد شي دولة كيدير هذا الشيء الا هاد المبهدلين، الا هاد المشوهين، وسبحان الله سيماهم على وجوههم، سبحان الله العظيم. تخيل معايا وحده دابا، انتم راكم شفتوا الفيديو، راكم شفتوا كيفاش دايرة، فمها زرق، هي زرقاء، سبحان الله وسيماهم على وجوههم. الفرق اللي بينها وبين بنات الناس العفيفات الصادقات المتزرعات لله سبحانه وتعالى، حافظات القرآن، حافظات كتاب الله، حاملات كتاب الله. هنا باش كنقولوا تحياتي للعدل المغربي وتحياتي للسلطات المغربية اللي كتقوم بالواجب ديالها، باش بغينا هادو يتبلوكاو كاع، ما يبقاو لا في السوشيال ميديا ولا حتى في ال terrain اللي كيدوروا به. ومن هنا خوتي العزاز كنقول لكم تحياتي لكم، وخليو les commentaires ديالكم، واللي ما مابونيش يتابونا، مرحبا والف مرحبا. يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.